طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا جدا جدا، يعني من أحلى الكورسات اللي احنا هنتمتع بيها النهاردة. حاجة اسمها السنستيفيتي أناليسيس. ايه هي السنستيفيتي أناليسيس ببساطة كده؟ انت ان شاء الله كده مديرك هيجي يقول لك انا دلوقتي مش نظرة التضخم ونظرة الاسعار كل شوية تتغير، فانا عايز اشوف عند مستوى مثلا لو انا عليت السعر فانا هبيع بكام، او لو قللت السعر هبيع بكام، والكلام ده كله ينعصر على قائمة الدخل بتاعتك. ولما يكون عندك بروفيت اند لوس وعندك كذا متغير، مثلا السيلز كوميشن بتدي مبيعات على الكوميشن على المبيعات دي، وطبعا دي بتخصم من الدايركت كوست بتاعتك. عندك مثلا بنك اكسبنسز فيز بتاخدها. عندك متغيرات كتيرة فانت محتاج ان انت تغيرها. فانت طبيعي هتقعد تعمله جداول بالعرض كتيرة كده جدا، حدد انت بقى تقعد بقى تطلع له كل ده متغير ومتغير يضرب منك فتحصل مشاكل. النهارده ان شاء الله هنتعامل ازاي نطلع الكلام ده بطريقه اوتوماتيك، وهتلاقي بطريقه كده تيبل كده هتعمله وهتلاقي يعمل لك الموضوع كله زي السحر بالظبط. طيب، هناخد هنا بس سمري عن الداتا بتاعتي. انا والله عندي مثلا منتج ايا كان المنتج بتاعه، ببيع السيلز برايس ده الاوريجينال بتاعه $150، ومثلا ببيع الكوانتيتي بتاعتي ب1000، وعندي هنا الفاريبل كوست بتاعت اليونت اللي هو الكوست اوف جود سولد بتسمعها حوالي $40، وعندي مثلا بدفع مصروفات ثابته 50000 و10000 ايجار. تمام، رينت. طبعا زي ما انت عارف هنا المبيعات عبارة عن حاصل ضرب السيلز في الكوانتيتي، والكوست اوف جود سولد عبارة عن حاصل ضرب ال40 اللي هو سعر البر يونت في عدد الحاجات اللي انت بتبيعها. طيب، بالنسبة للفاريبل كوست، هو قالك الفاريبل كوست يا باشا بتاعتك هنا عبارة عن ان هو بياخد من توتال السيلز بتاعتك، الناس اللي بتبيع بتاخد 1%، زي ما انت شايف كده. فهطلع لك مثلا ب1500 جنيه على 150000 جنيه. ده بيتجمع بقى طبعا هنا قائمة الدخل بتاعتك اللي هو الجروس مارجن بتاعك، بتقوله ده ناقص ده ناقص ال 1500 بيطلع لك 108. طبعا عندك شوية اكسبنسز كده. الاكسبنسز بتاعتك في البيرول اللي مثلا عندك 50000 بتدفعهم كل شهر، عندك ايجار بتدفعه 10000 كل شهر، بنك فيز والله بيقولك نص في المية عن مبيعاتك. فانت لو ضربت مثلا 150 في النص في المية دي هيطلع لك كام؟ حوالي 750. طيب يا باشا، التوتال جان ايه بتاعتنا عبارة عن ايه؟ والله هو التوتال ايه؟ لو كده تعالى نمسح كل الكلام ده. التوتال جان ايه بتاعتك والله بتجمع له كل ده، وبتقول الاوبريشن انكم بتطرح من الجروس مارجن ناقص الجان ايه بتاعتك. طيب، في عندك تاكس افكت. الناس دي لما بتيجي تخلص بتدفع ضرائب دخل، والله اقول مثلا ضرائب الدخل 30%. تمام. فانت عندك هنا صافي الربح عامل ازاي؟ هتقول له والله ادي الاوبريشن انكم ناقص ال 34000 هيطلع لك كام؟ 34 200 520. تعالى كده ندلت كل الكلام ده عشان نعمله من اول جديد. اهو ديليت عشان نعمله يبقى باين قدام الناس بالظبط. خلاص، انا طلعت قائمة الدخل. خد بقى الرقم ده مهم جدا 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 جدا. تمام. في نقطة بس كانت في ناس بتسألني، انت مثلا بتجيب الفورتات اللي هي مش موجودة دي، انت ممكن بتروح على موقع اسمه ار جي بي تي زي ده، ار جي تي بي تو هيكس. انت كل اللي عليك بتختار مثلا الفورمات اللي انت عايزها هنا وتاخد الهيكس بتاعه. انت لو دوست هنا بعد كده هيطلع لك الهيكس بتاعه. تمام، هو سكال داركر. تروح انت مثلا جاي معلم عليه هنا، وتروح هنا مثلا تقول له هنا شانج فونت تايب، اهو فورمات سيل، وتيجي عند الفيل فتقول له مور كولرز، وتيجي عند الهيكس كل اللي عليك اللي انت تحطه بيست هنا وتقول له اوكي. خلاص، وتقول له اوكي. اه انفاليد، لا يبقى انا كده واخد حاجه. اوكي، اتش اكس تاخده كده كامل وتحطه هنا في الهيكس وتقول له اوكي. هيطلع لك باللون الاسود اللي انت شايفه ده. طبعا انت بتغير بقى الفونت بالارقام، شوف بقى الكولر اللي انت عايزه يكون جميل ليك ومناسب. طيب، هتيجي هنا تعمل خطوات دي مهمة جدا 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 كده. انا خلاص حلقت، انا عايز اعمل بقى آه عندي مثلا المبيعات دي عايز ازود في الكوانتيتي، مثلا اخليها 1050 1500 1700. عايز اغير الكوانتيتي بارقام مختلفة، وعايز اقلل مثلا السعر. فانت فاكر السيلز بتاع البرايس والديماند بتاعتنا لما البرايس بيزيد والديماند بيقل والكلام ده كله. فانا عايز اعمل زي نظام اناليسيس تديني عند كل مثلا كاتيجوري، او لما ازود السعر او اقلل السعر ايه اللي هيحصل بالمتغيرات المختلفة. كل اللي عليك هنا هتيجي هنا هتقول له يساوي، وتختار النت اوبريشن انكم بتاعك. تمام، هيطلع لك بالمنظر اللي انت شايفه ده. هتيجي هتعمل حاجه هنا مهمه جدا. تمام. هتيجي تقول له ايه اول حاجه هنا؟ يعني مثلا هنا هنا السعر بتاعك الرسمي كام؟ السعر بتاعك 150. يعني مثلا نقول ايه، ادي هنا كده 150، اختار هنا 150 ونقص منها مثلا. هنقول لو السعر بيختلف مثلا 25، نقص 25 25 25 فخلينا 75. بعد ما تاخدهم ثبت المعادلة، يعني خليهم بتاع، وبعد كده مثلا زود 25، يعني خلي التغير بتاعك مثلا 25 ووصلها مثلا لحد 250 كده كويس. تاخد الكلام ده كده كله كوبي بيست ده كده بالطول. تيجي طبعا عند السعر هنا. طيب هنا عند السعر 150، انا عايز اخليه هنا عند النقطة دي بالذات. تمام،
يعني بالنص، يخليه من فوق هنا 1000. تمام، ادي 1000 يونت، 1000 يونت اللي هما بيتباعوا، ونقص منهم مثلا 250 بحيث ان هو اتغير 250، فدي مثلا 500، وزود مثلا دي زائد 250 وزوده كده بالعرض مثلا توصل هنا لحد كام؟ 2000. حلو اوي لحد 2000، بلاش تكتر الداتا اكتر من كده. تمام تمام. خلاص، هتيجي بس هنا تقف هنا وتعلم بس بالعرض هنا، وهتيجي تقول له هنا التاب ده، تقول له تاب، هتعمل البوردر ده تقول له ليفت بوردر. تمام، هتطلع لك العمود بالمنظر ده. بعد كده تيجي هنا قدام وتقول له هنا توب بوردر، بحيث اللي انت هتعلم على الكولوم زي ما انت شايفه المنظر الجميل ده. هتعلم على التيبل، تديله مثلا فورمات يكون بالشكل الظريف ده مثلا. تمام، اوكي. وهنيجي نقول له هنا، خلينا هنا بس نختار ده، نخليه هو هنا في الليفت بحيث انه يبقى بعيد. طيب، هتيجي تعلم على الداتا تيبل ده كده كله، وتروح رايح عند حاجه اسمها الداتا، وتقول وات اف اناليسيس، وتقول له فروم تيبل رينج. طب الانبوت بتاعتك هتدخله ايه؟ هتقول له الانبوت سيل الرو، هتدخله هنا السعر اللي انت بتبيع منه 100. ال100 دي هتاخدها منين؟ او 150 بتاخدها منين؟ من هنا. طب الكولوم سيل هتقول له ايه؟ الكوانتيتي 1000 زي ما نقول، دوس له اوكي. اول ما هتعمل كده هتلاقي هنا طلع لك، بص كام عند النقطه دي، حتى تعالى نخليها بالاحمر كده ونديها الفونت الابيض. عند 150 المبيعات بتاعتك كانت بكام؟ 1000. عمل لك هنا كام؟ 33425. ده فيما معناه ان عند السعر اللي هو السعر السيلز برايس بتاعي 150، وعند بعت اللي هو 1000 وحده، الانكم ستيتمنت بتاعتك هيطلع لك النيت انكم بكام؟ 33425. طيب انا دلوقتي عايز اطلع قائمه دخل زي دي كده بالظبط، بس تحسب لي كل متغير من ايه؟ من دول. خدها بس كده كوبي بيست فاليو. تمام، خليها زي ما هي، او مش سبيشال، خليها زي ما هي كده. خلاص، كل عليك سيب المعادلات زي ما هي. هتعمل بس حاجتين هنا، هتاخد هنا دول وتقول له هنا convert to transfer، خليهم بالطول. ونفس الكلام الناحيه التانية السيلز برايس، وحطهم كده جنب بعض وخليهم برضو ايه؟ بالطول. يبقى ده quantity وده البرايس بتاعك. حلو. طيب، هنيجي هنا نعمل ايه؟ هنيجي بس هنا فوق البي ان ال بتاعتنا الجديده دي، هنقول هنا هنقول هنا خلينا ناخد اللي هو السيلز برايس والكوانتيتي على طول، نحطهم ايه؟ تحت بعض، سيلز برايس والكوانتيتي. طيب، هتيجي هنا عند السيلز برايس هتعمل داتا فاليديشن عاديه جدا، وهتقول له خد الليست بتاعتك عباره عن ايه؟ الليست بتاعتك خدها داتا فاليديشن، وقول له هات لي ليست، والليست دي بتساوي ايه؟ خد اللي هو البرايس بتاعتك اللي انت عايز تتغير، فينزل داتا فاليديشن بالمنظر ده. طب الناحيه التانية هتاخد برضه داتا فاليديشن، وتختار الداتا فاليديشن نوعها ليست، وتقول له اوكي، وحط لي يا باشا ايه؟ الكوانتيتي اللي موجوده فيها، وقول له اوكي. خلاص، بحيث انت تقدر تختار ايه زي ما انت شايف كده، السعر برايس او اليونت زي ما انت شايف كده، وهو يتغير اوتوماتيك. طيب خلاص. طب انا اخترت هنا، انا كل اللي عليا بقى خلاص بقى، مش تعمل حاجه جديده. هتقول له هنا التوتال ريفينيو عباره عن ايه؟ ال 200 في 100 1250، صح كده؟ الكوست اوف جود سولد عباره عن ايه؟ 1250. طبعا لو عندك الاسعار ثابته هنا خلاص، يعني 1250 هتضربهم في البرايس كوست اوف جود سولد بتاعتك 40 اهو نزلت لك. سيلز كوميشن عباره عن ده في 1%. تمام، خلاص. والمعادلات زي ما هي، هتلاقي ناس ده نت انكم. البيرول تاكس والاكسبنسز خدهم تحت زي بعض زي ما انت شايف كده، مجرد بس يساوي اهو 150 وادي 160. والبيكس اكسبنسز بتاعتك بياخد نص في المية اهو، نص في المية من الايه؟ من التوتال سيلز. تلاقي لك النت انكم كام؟ 61 وبتاع، وادي السيلز تاك 30%، تلاقي لك كام؟ 95 375. طب انا هنشوف الكلام ده صح ولا غلط. تعال نطلع فوق كده، ادي الرقم بتاعنا، خلينا ناخده كوبي بيست نحط فاليو كده عشان نشوف هيطلع صح ولا غلط. طيب ادينا عملنا، فادي 95 300. قال لك عند السيلز برايس 200، تعال نقف كده عند ال 200، ادي ال 200. قال لك بعنا 1250 وحده، رحنا كده مشينا لحد 1250 وحده، ادي البتاع طلعت اهو زي ما انت شايف. خلينا نختار لون تاني اخضر مثلا اهو، شايف الرقم طلع لك هو ده بالظبط. طب تعالى نغير حاجه تاني، تعالى مثلا ناخد 100 200 وناخد مثلا، لا خلاش 200 اخترناها. تعالى ناخد، ارجع يا عم، تعالى ناخد مثلا 250 وعندي سعر مثلا خلينا ناخد 250 نشوفها من فوق. 250 وهنسيبه مثلا عند سعر 2000، فتعالى نختار 2000. المفروض تطلع 246 750. ننزل تحت كده طلعت كام؟ 246 750 اهو، نفس الرقم اللي فوق. تعالى ناخد مثال تاني اخير، ناخد مثلا اهو مثلا 100 وناخد مثلا بيعنا كوانتيتي مثلا 1000 ونص. طلع لي كام؟ اهو عندي 100 وال1000 ونص. ال1000 ونص المفروض تطلع لي النت بروفيت 19425، 19425.
بس كل اللي عليك بقى اللي انت هتعمل كده، وتنزل الكوانتيتي وتقعد تغير وبتاع. ممكن كمان تحط الفاريبل كوست. الفاريبل كوست هنا تعمل لها برضو تحط لستة وتحط الفاريبل كوست مثلا، وتبتدي تغير فيها، وتقدر بقى تحط المتغيرات في الليست بتاعتك هنا. يعني تحط مثلا كذا كذا متغير. يعني انت عندك مثلا تقدر تقول لو انا مثلا عندي السيلز عدى مثلا 50%، فتبتدي تحط بقى متغيرات زي ما انت عايز، وبناء عليها تقدر تحسب عند كل متغير صافي الربح بتاعك كام. ممكن تحطهم كلهم بروفيت اند لوس بالعرض. ممكن تعملهم حاجه اسمها زي جول سيناريو. لو انت جيت هنا عند الداتا تختار ممكن حاجه اسمها اللي هي الجول سيناريو مانجر، تقعد تدي السيناريوهات دي بحيث ان انت تحط الفاريبلز الكتير دي، وتبتدي هو يعمل لك سيناريو مانجر عليه. تمام. يا رب يكون درس بسيط. ده هيبقى الفيرست الدرس الاولاني عن السنسيتيفيتي اناليسيس. الدرس الجاي ان شاء الله هنعمله على البي اي، بحيث بقى ان الكلام ده لو حطيته على داتابيس كبيره وعايز تحسب البارامترز بتاعته، تودي له المتغيرات بتاعتك كتيره، بحيث ان انت الحاجات دي تطلع اوتوماتيك عندك في الداشبورد. رب اكون متوفقت، وشكرا ليكم. السلام عليكم ورحمه الله.